فال création ديال ال contenu هي احسن business model ممكن انك تبدا في 2026. تقد تدخل اكثر من 10000 درهم. Vraiment كاين الناس اللي واصلين ل million dollars في الشهر غير من هذا ال business model هذا، واللي هو ال création ديال ال contenu، انك تبيع les produits. فهذا الشيء كامل غادي ندوي عليه في هذا ال full guide هذا. Okay، so جيب شي ورقة وستيلو، كنتي vraiment intéressé بكيفاش ممكن انه ما تخدمش اكثر من 4 ديال السوايع في السيمانه. يعني واخا تكون عندك خدمه، واخا تكون كتقرا، ممكن على انه vraiment ت exceller في ال création ديال ال contenu، تميكي منها واحد الطرف ديال الخبز. Okay، فهاد الشيء اللي غادي نشارك معكم، ما غادي نخبي لكم حتى شي حاجه، vraiment غادي نوريكم كلشي. حيتاش دابا انت خص تفهم على انه الاغلبية ديال الناس اللي كاينين في السوق، سواء الناس اللي كيديروا l'e-commerce ولا الناس اللي كيديروا ال trading ولا الناس اللي ما عارف شنو كيديروا، راه شنو ال business model ديالهم؟ واش هو ال trading؟ واش هو l'e-commerce؟ لا، ال business model ديالهم هو انه تيبيع لك واحد ال produit اللي كيعلمك كيفاش دير ديك الحاجه. ف شنو هو ال business model ديالو؟ هو ال content creation. So فاولا خصنا نعرفوا واحد اللعيبه، واللي هو علاش ال content creation هو احسن business model. فحاجه واحدة اللي كتهمنا في ال business اللي هي ال leverage. Okay، فغادي يكونوا des mots techniques بزاف في هذا الفيديو هذا، so please ركز مع هذا الفيديو هذا، والله حتى غادي يوصلك اش كتسمى كاع الحرية الماليه، الحرية ديال اي حاجه. لكن انت شوف، الشرط الوحيد هو انه تكون قادر انك تبان بوجهك في الكاميرا، صافي، هذا هو الشرط الوحيد. وكيف ما كانت المهارة اللي انت عندك، كيف ما كانت l'expérience اللي déjà انت عندك، كيف ما كانت ال job ديالك الحاليه، ممكن على انه vraiment تميكي living، وممكن انه تحقق شي ارقام خياليين من ال content creation. ثق فيا، والله vraiment ثق فيا. ومازال في المغرب ولا في الدول العربية راه هذا ال marché هذا راه vraiment marché اللي خاوي، marché اللي vierge. ما كاينينش بزاف ديال ال content creators، ما كاينينش بزاف ديال ال info products عندنا في العالم العربي، من غير داك التخربيق ديال ال scamming، ديال ال trading وداك التخربيق، داكشي ما ندويوش عليه. دابا غادي ندويو على القاصح، فماشي غادي نبيعوا اي حاجة متعلقه بانه نديروا الفلوس، لا، ماشي هادشي. Okay، so علاش ال content creation هي احسن ولا هو احسن business model؟ Tout simplement بسبب حاجة وحده، واللي هو ال leverage. ما عرفتش هذا ال feutre هذا واش يكتب مزيان، واش تيبين زعما، تيبان لي على انه ما كيبينش. فالحاجه الوحيدة اللي خاص تهمنا هو انه دابا نتايا الا كنتي، تخيل انت هو هذا راكب في واحد الطوموبيل، ياك؟ ف نقدروا نقولوا اي business model كيف ما كان هو هذا الشكل ديال الطوموبيل هذا، ولا هو هذا الطوموبيل هذا، ولكن بالشكل ديال نقولوا رويضه وحده صغيره. كيخصك بزاف ديال الجهد وبزاف ديال المجهودات باش انك تدفع ديك الطوموبيله لقدام. ولكن بالنسبة لل création ديال ال contenu لا، ما كيخصكش بزاف ديال الجهد. غتخصك 4 سوايع في النهار، ماشي 4 سوايع في النهار، 4 سوايع في السيمانة ديال الخدمه. Okay، وممكن انك دير اي حاجة بغيتي في حياتك، وديك 4 سوايع تعطيها انك تكري contenu، يكون عندك produit وتبيعو للناس، صافي. ف علاش كاين leverage في ال création ديال ال contenu؟ حيتاش خص تعرف على انه piece of content وحده، فيديو واحد ممكن يمشي viral ويقلب لك حياتك راسا على عقب. فهادشي اللي خص تعرف، وانه كل فيديو انت كتلوحو او كل piece of content انت كتلوحها في ال web، tout simplement كتعتبر واحد، غادي نقولوا واحد ال piece of lottery، يعني واحد ال piece ديال اش كيتسمى كاع القمر بحال هكذا. ماشي القمر بطريقة خايبه، لا، القمر بطريقة زوينه، هو انه vraiment ما عرفتيش اش من pièce غادي تفرقع، او ممكن كاع les pièces ديالك يتفرقعوا. هذا هو ال plan، يتفرقعوا زعما ينتشروا، يمشيو viral، هذا هو ال plan. والحاجة اللي خص تهمنا دابا، ولا الحاجة اللي خصنا ندخلوا لدماغنا، واللي هو vraiment دابا les algorithmes تقلبوا راسا على عقب وكل شيء تقلب، وانا غادي نشرح لك علاش. ف دابا l'algorithme vraiment تطور بطريقة اللي خياليه، وتطور بواحد الطريقة اللي vraiment ربانيه، اللي ولا vraiment دابا نتايا غادي تكون intéressé بهذا الفيديو، ما يمكنش انه يطلع لك هذا الفيديو ولا ما تكون intéressé به. و خص تعرف واحد اللعيبه، هو انه you can make a lot of money، ممكن انك دير بزاف ديال الفلوس وانت ما كتجيبش views كثر. هادشي اللي كنسميوه حنايا ال micro niches، هو انه دابا انايا ممكن انه نختار واحد ال niche بالضبط، واحد ال niche صغيور، مثلا كيفاش تربي السوفل بالنسبة للعابه ديال الكره ما بين 18 عام و 25 عام، ياك؟ ممكن ندير فيديوهات غير على هاد le type ديال الناس، غير على هاد الافاتار هذا. وال plan هو انه هاد الناس هادو ولا هاد الفيديوهات هادو اللي انا غادي ندير غادي يمشيو لدوك الناس بالضبط، بسبب انه l'algorithme vraiment دابا راه ولا avancé ديال بصح. Vraiment l'algorithme راه ولا خطير، ما يمكنش يطلعوا لك فيديوهات اللي انت ماشي intéressé بهم. ف كيفاش غادي نستغلوا هادشي؟ فشحال هادي كان ضروري خصك تمشي viral، كان ضروري خص الفيديوهات ديالك يجيبوا بزاف ديال ال views. ولكن دابا حاليا ماشي بالضروره. دابا حاليا ممكن انه تكون كتجيب 100 view في الفيديو، وتكون vraiment كنعرف واحد السيد صاحبي كيجيب 100 view ولا 100 view، يعني 100 مشاهده في كل فيديو. تقريبا شحال كيدخل في الشهر؟ تقريبا 30 K، 30 K ديال الدولار في الشهر. شنو ال business model ديالو؟ هو انه تيدير فيديوهات وعنده واحد ال programme اللي تيبيعه للناس على كيفاش ممكن انك تحبس البلية ديال ال porn. So هذا هو ال business model ديالو، تيدخل اكثر من 30 K في الشهر، 30 مليون في الشهر. Okay، هادشي ماشي ارقام خياليين، vraiment دور عينيك وشوف. Okay، راه الناس كيدخلوا مال. اليكس هرموزي راه vraiment ما عرفتش شحال دخل شي 100 مليون في نهار واحد غير بالكتاب ديالو. حتى هذاك راه product. بسبب اش؟ بسبب ال contenu اللي كيلوح هوايا. So same thing، نفس ال principe، نفس ال véhicule، خصنا حنا غير نستغلوه مزيان. فدابا دوينا على ال micro niches. Okay، so ال micro niches شنو هما؟ هو انه كنتارجيتيو واحد la catégorie ديال الناس بالضبط، هذيك ال catégorie هي اللي كنتارجيتيوها. ومن بعد شنو كيطرا؟ Tout simplement كنلوحوا فيديوهات ديالنا يكونوا متارجيتيين هذا ال micro niche هذا، ومن بعد كنبيعوا واحد ال produit لهذا ال micro niche هذا. غندويو على ال produit، غندويو على الفيديوهات، غندويو على كلشي. ما دابا انت خصك تاخذ واحد الفكرة وتبدل ديك الفكرة في دماغك على انه خصك views اكثر. حنا ما كيهموناش ال views، حنا ماشي الناس اللي كيبيعوا او الناس اللي كيديروا ال entertainment ولا كيديروا فيديوهات ديال التخربيق ولا فيديوهات ديال التفاهه. حنا ناس كنديروا فيديوهات تعليميه، فيديوهات كنحاولوا على انه نامباكتيو بهم ناس اخرين، نبدلوا لهم حياتهم. فهذا هو الهدف من الفيديوهات ديالنا. و même temps علاش لا دير واحد الطرف ديال الخبز، سميك واحد الطرف ديال الخبز في ال side، تعاون الناس و même temps تعاون انت راسك. حيت عاونتي الناس راه غادي تعاون راسك، راه غيكونوا ناس اللي باغيين يعاونوك انت. هذا هو ال plan، هذه هي ال philosophie. ف ما خصكش views كثر، ما خصكش تحمق راسك ب les thumbnails، ما خصكش تحمق راسك ب les titres وداك التخربيق، حيت tout simplement l'algorithme كيتكلف. فداك الشيء خص تعطيه المجهود ديالو، خص تعطيه دير des efforts باش انك تميكي داك الشيء وتبدلو وتقادو مزيان. Mais كون اكيد على انه لا عرفتي هاد اللعيبة هادي، لانه كاينين micro niches، كاينين tout simplement ما خصكش ضروري بزاف ديال ال views باش انه دير فلوس من ال content creation. صافي، راه غادي تكون صافي خديتي دابا ال mindset اللي غادي تخصك، هو انه vraiment خصني اتراكتي الناس اللي مزيانين والناس اللي صالحين ليا وال customers ديالي. Okay، داك ال ideal customer ديالي، وهذا الشيء غادي ندوي عليه مزيان. ف دابا غادي ندوي على واحد اللعيبة واللي هو tout simplement ف who can you help، شكون ممكن انك تعاون دابا انت. فانا مثلا فاش كنت يلاه بادي كنت كنعاون الناس على انهم يحبسوا les addictions ديالهم، مازال حاليا كنعاون الناس انهم يبدلوا يحيدوا les addictions اللي عندهم. فالا كنتي باغي تجويني ال Zero Addiction Community اللي هي الاول اللي كاين في ال description، انت انا بيتشيت لك ال product ديالي. ف شكون ممكن انك تعاون؟ وباش تعرف شكون ممكن تعاون خص تعرف بعدا نتايا المشاكل اللي قادر انك تحلهم، وباش تعرف المشاكل اللي قادر انك تحلهم شنو هما المشاكل اللي déjà حليتي في حياتك. ف شنو هما ال problems اللي déjà انت تعرضتي ليهم في حياتك وواجهتيهم وقدرتي انك تخرج راسك منهم؟ شنو هما؟ ف tout simplement بين هذوك ال problems ما حدك انت قدرتي انه تعالج ذاك المشكل بينك وبين راسك، راه كاينين ناس اخرين في العالم اللي كيتسناو منك على انك تجي وتعاونهم يحلوا ذاك المشكل. Maybe انت فهمتي صدقات ليك، ولا maybe طحتي على شي framework، ولا maybe طحتي على شي سر، فداك السر ممكن انك تفيد به ناس اخرين. هذا هو ال plan، ودوك الناس غادي يشريو من عندك ذاك ال product ديالك. ف خص تكون عارف شكون هما الناس اللي غادي تعرف عن طريق les problèmes ديالك. وانت ممكن انك تعاون راسك. كيفاش غادي تعاون راسك؟ غتعاون راسك ديال شحال هذه. غتخيل مثلا انا اول مرة جيت قلت شوف غادي نشوف زكريا مثلا المشاكل اللي كان كيعاني منهم شنو هما، وشنو هما الحلول ديال دوك المشاكل. Okay، دوك الحلول ديال دوك المشاكل ما حدي vraiment امبروفيت راسي، وما حدي vraiment دزت بزاف ديال ال processes وبزاف ديال الطلوع والهبوط وبزاف ديال المضيعه ديال الوقت، ممكن انهم نختصر على الناس الوقت في انهم يحبسوا les addictions اللي هما عندهم. صافي، هذا هو ال problème اللي انا كنحل. فانت ممكن انه ال problème ديالك يكون كيفاش مثلا تسكيلي ال business ديالك ك منعش عقاري، ما عرفتش كاين هاد اللعيبة هادي ولا لا، ولا كيفاش مثلا ممكن انك تسكيلي ال business ديالك في ال Airbnb، ولا مثلا كيفاش ممكن انك تسكيلي ال business ديالك عن طريق ال content creation بلا ما دير ال ads، او لا كيفاش ممكن انك تتعلم تلعب كره مثلا، ولا تتعلم تعوم، او لا تتعلم الطياره، ولا المهم اي حاجة كيف ما كانت، اي skill عندك نتايا راه ممكن لانك تعلمها للناس. فخاص تكون déjà حليتي مشاكل، وخاص تكون عندك skills، واهمهم هو انك تكون قادر انك تدوي قدام الكاميرا. نسى لي داك ال faceless content، داك التخربيق ديال ChatGPT، فهمتي؟ دابا داوي بصح، فهمتي؟ داوي في المعقول. تكون حليتي déjà مشاكل في حياتك، واهم حاجة هو انه يكون عندك مهارات، واهمهم هو انه تكون قادر انه تدوي. قدام الكاميرا، وشكون ما كيقدرش انه يدوي قدام الكاميرا؟ فغيخصك غير practice، okay؟ so دابا عرفنا شكون الناس اللي ممكن انه نعاونوهم، then غادي نعرفوا المشكل اللي غادي نحلوه لدوك الناس، يعني كنعرفوا الافاتار اللي ممكن نعاونوه، يعني الناس اللي ممكن انه نعاونوهم، زائد كنعرفوا ال problem اللي ممكن انه نحلوه. then شنو غادي نديرو؟ then غادي نجيو نديرو واحد اللعيبة واللي هو انه غادي نميكيو ال product ديالنا، فغادي نخلقوا ولا غادي نقادو ال product ديالنا. شنو هو ال produit اللي غادي حنايا نديرو ليه ال marketing عن طريق الفيديوهات ديالنا؟ هادو هما les plateformes ديال ال content creation. ماشي انا كنلوح فيديوهات باش انه نجيب views باش نتخلص في ال AdSense، لا، كنلوح فيديوهات باش انه نبروموتي، باش انه نعاون الناس اولا و même temps نبروموتي حتى ال products ديالي. فهذا هو ال plan. ممكن انه يكونوا ال products ديالي مثلا الحوايج، ممكن انه ندير شي brand ديال الحوايج مثلا وندير عليها content، كيفاش مثلا تبدا brand ديال الحوايج ناجح. فهذه idée اللي واعره، وممكن انه vraiment تماركيتي مثلا الحوايج ديالك، ممكن انه تماركيتي course ديال كيفاش دير واحد brand ناجح ديال الحوايج، ممكن انه تبروموتي coaching ديال ال business owners ولا الناس اللي عندهم déjà brands، تعاونهم كيفاش يسكيلو ال brands ديالهم عن طريق ال création ديال ال contenu. كاينين بزاف ديال الحوايج، فانت الهم الوحيد ديالك هو انه شنو هو ال product اللي غادي نصاوب انايا. فكاينين بزاف ديال ال product اللي ممكن انك دير، ف اهمهم واللي هو courses، coaching، ف communities، consultations، communities. فالصراحه ال communities وخصوصا Skool اللي ديال الاب الروحي ديالنا واللي هو Sam Ovens، tout simplement كتجمع لك courses، coaching، كتجمع لك هادشي كامل. فبالنسبه لي انايا احسن business model ممكن انك تبدا ولا احسن produit ممكن انك تبيعه ك beginner بالنسبة لي انايا كمبتدئ هو ال coaching زائد ال communities. ولكن بالنسبة لي انا احسن حاجة واللي هو ال coaching، والله انك تكوتشي الناس، انك تكوتشي الناس اللي كيعانوا من دوك المشاكل اللي انت déjà عانيتي منهم، باش انك تجمع testimonials، باش انه الناس يزيدوا يثيقوا فيك اكثر وما الى ذلك. ف خصك انت تختار شنو هو ال produit اللي انت غادي دير وتمشي تقاد داك ال produit. فلا كنتي غادي تقاد واحد ال course على كيفاش مثلا تحبس l'addiction ديال ال social media، مثلا كنتي انسان اللي addict بال social media، vraiment تيعاني مع ال social media 12 ساعه، 14 ساعة في النهار، وقدرتي انه تحبس ديك l'addiction، ممكن انه تقاد course على كيفاش ممكن انك تحبس l'addiction ديال ال social media، و même temps تقاد contenu ديال كيفاش تحبس l'addiction ديال ال social media، وتبقى كتبوبلي في ال contenu وكتبروموتي ال product ديالك اللي هو داك ال course ولا داك ال e-book ديالك ولا داك ال PDF ولا whatever، و tout simplement الناس غادي يشريو من عندك. الناس اللي intéressés والناس اللي تارجيتيهم عن طريق ال contenu ديالك غادي يجيو يشريو عندك ذاك ال course مثلا. same thing بالنسبة لل coaching، same thing بالنسبة لل consultations، same thing بالنسبة لل communities. وحده ما بين كنت خدمت مع واحد الدريه اللي كانت كدير consultations للناس اللي tout simplement باغيين يمشيو لواحد البلد، okay؟ هي دابا مستقره في واحد البلد وعارفه من اين تؤكل الكتف، وعارفه كيفاش انك speed up ولا تسرع ذاك ال process ديال انه تاخذ الفيزا وتاخذ vraiment السكنة وداك التخربيق كامل في ديك البلد. tout simplement هي شنو قالت غادي دير؟ غدير contenu وغدير tout simplement ال produit اللي غادي تبيع هو consultations للناس اللي déjà خدامين خدمة هنايا في المغرب او في العالم العربي، كيفاش ممكن على انهم يمشيو لذاك البلد، ما بغيتش نقول السمية ديال البلد، فكيفاش ممكن انهم يمشيو لذاك البلد ويستقروا فيه، يعني يبدلوا الخدمة ديالهم، يبدلوا كلشي ويستقروا بالزربه. فهذه كانت كتقدم هذا ال produit هذا ديال ال consultation. communities هما نفس الحاجه، الا جيتي تشوف اغلبية الناس دابا دايرين communities اللي tout simplement كيجمعوا لك هذا الشيء كامل، فيهم كورسز، فيهم meetings، فيهم coaching، فيهم consultations، فيهم texting، فيهم vraiment كلشي كلشي، اي حاجة انت محتاجها كاينه في ال communities. فبالنسبه لي انايا communities، coaching، وال courses اصلا راه ممكن انك تدخلهم وسط ال coaching، courses ممكن انك تدخلهم وسط ال consultations، ممكن انك تدخلهم وسط ال communities، يعني tout simplement انت وشطارتك. وانا بالنسبة لي انايا coaching، communities. كنتي باغي تعرف vraiment شنو هو ال business model ولا شنو هو ال produit vraiment اللي تبيع وشنو هو ال problème ممكن انه تحل والاستراتيجي وداك التخربيق كامل، ما عليك الا تجوني Zero Addiction Community. هذه هي l'offre اللي كنقدم حاليا، زائد كيفاش تحبس les addictions اللي عندك، زائد كيفاش تبني واحد الجسم اللي مثالي، vraiment كيفاش تولي واحد ال multi-dimensional person و même temps انك تامبروفي ما يسمى بال quantum business ديالك. شنو هو ال quantum business ديالك؟ واللي هو نيت هادشي اللي كندويو عليه، نسيت ما ذكرتهاش في البدايه. هو واحد ال business اللي كل ما انت كتطور راسك في واحد المجال، كل ما ال business ديالك حتى هو كيتطور، حيت tout simplement كتعطي advice احسن، كتعالج مشاكل اكبر. Vraiment كتعيش قصص اكثر، يعني tout simplement ال business ديالك غادي وكيتطور. واللي هو هذا هو ال création ديال ال contenu. انا تنعالج مشاكل ديالي وتنجي تنشاركهم معاك. انا تندوز من واحد ال process ولا هذا ال process هذا ديال التعلم ديال هذا الشيء كامل، وديال الطيحان والنوضان، وديال انني دزت من هذا ال process هذا وجيت كنوريه لك دابا. هذا quantum business، okay؟ So براءه اختراع هذه اللعيبة ديال الكلمة ديال quantum business. ف كاين واحد ال principe في ال quantum physics ولا الفيزياء الكمية اللي كيتسمى ال quantum entanglement، او انه vraiment كلشي مترابط، كلشي مترابط، كلشي holographique. وهذا العالم كامل ولا هذا l'univers كامل holographique. يعني انت لا طورتي ال shape ديالك ولا الجسم ديالك، tout simplement الخدمة ديالك غادي تطور، ال business ديالك غادي يتطور، العلاقات ديالك غادي يتطوروا، vraiment كلشي غادي يتطور. فهاد اللعيبة هذه خليها في دماغك، okay؟ So then شنو غادي نديرو؟ غادي نختاروا type ديال ال content اللي حنا غادي نلوحو. فخصنا تشوزيو right type of content، okay؟ So شنو هو ال contenu اللي غادي نديرو؟ Tout simplement ف نجيو نكتبو بالكحل فال content. وباش نعرفوا ال right type of content ولا ال contenu اللي حنا غادي نلوحوه، فيديوهات كيفاش غادي يكونوا؟ واش غادي يكونوا des présentations؟ واش غادي نكون كندوي واحد الطابلو وكنكتب فيه؟ واش غادي نكون كندوي مع الكاميرا؟ Vraiment شنو هو ال style ديال الفيديوهات ديالي؟ فانا ديما غادي نتبازا على ال customer ديالي ولا ال dream customer ديالي ولا داك خونا اللي غادي يجي ويشري من عندي داك ال produit ديالي، شنو هو ال contenu اللي غادي يبغيه هو. فال contenu اللي باغيين دوك الناس، هما الناس باغيين اصلا يتعلموا، باغيين يستافدوا، باغيين يطوروا من حياتهم. So ال contenu اللي غادي يهمهم ماشي هو ال contenu اللي كيجيب ال views، ماشي هو ال contenu اللي كيمشي viral، ماشي هو ذاك ال content. ال content اللي كيهمهم هو ال contenu اللي كيتعلموا منه، التعلم، okay؟ So دوك الناس كيتعلموا، متعلمين، students، okay؟ So دوك الناس باغيين يستافدوا منك. So انت ال contenu ديالك خص يكون contenu اللي تعليمي، ماشي contenu اللي entertaining، ماشي contenu اللي فيه بزاف ديال المونتاج. ممكن انك دير مونتاج، ماشي مشكل. ف ماشي contenu ال thumbnails ديالو فيهم ال thumbnails ديال ما نعرف مستر بيست وداك التخربيق ديال ها هو ها، داكشي ما صالحش، okay؟ ما غاديش attracter ال right type of customers، و vraiment غادي attracter ديما النوع الخايب من ال customers، okay؟ So الحاجة اللي خصنا ندخلوها في دماغنا واللي هو انه خصنا attracter students، ماشي الناس اللي تيقراو، من الناس اللي باغيين يتعلموا، okay؟ الناس اللي باغيين يتعلموا عن طريق اش؟ عن طريق محتوى تعليمي. و vraiment تكون عندك اهم مهارة اللي خصها تكون عندك ك entrepreneur، واللي هو ال empathy او الشفقه. كيفاش الشفقه؟ ماشي انك تشفق عليه، mais انك vraiment تعرف، تبغي تعرف المشاكل اللي هو كيعاني منهم، علاش كيخاف، شي حاجة اللي كتخلعو، vraiment كاع داكشي، vraiment les détails عليه، باش انه المحتوى ديالك يكون vraiment تيحل جميع المشاكل، اسمعني، ديال داك خونا اللي غادي يجي يتفرج فيك. فصافي، لا درتي هذا الشيء وبروموتيتي، يعني درتي واحد CTA في الاخر ديال الفيديو ديالك ولا في الاخر ديال داك ال piece of content ديالك، tout simplement قلتي ليه مثلا فهادشي اللي كاين في هذا الفيديو، كنتي vraiment intéressé في انه تخدم معايا 1 on 1 في ال coaching ديالي، ما عليك الا تبرك على ال lien اللي كاين في ال description ولا ال lien اللي كاين في ال bio ديالي. صافي، لا درتي غير هكذا، بوبليتي واحد 100 فيديو، 100 فيديو او اكثر او قل كاع، بعض المرات قل، tout simplement غادي تكون جبتي ديك 10,000 درهم ديالك او اكثر كاع، على حسب ال price ديالك نتايا، على حسب انت شنو كدير، على حسب المحتوى ديالك، على حسب الطريقة باش كدوي، على حسب بزاف ديال الحوايج. ف الحاجة اللي خصنا ندويو عليها واللي هو انه vraiment شنو هي ال content schedule ديالنا، شنو هي ال schedule اللي خصنا نتبعوها tout simplement. ف schedule بالنسبة لي انايا نقد نقول لك ثلاثة ديال المرات، يعني ثلاثة ديال الفيديوهات في السيمانة او لا سبعة ديال الفيديوهات في السيمانه. صراحة ما عمرني جربت انه نلوح ثلاثة ديال الفيديوهات في السيمانه، mais سبعة ديال الفيديوهات في السيمانة صراحة انا خدامه ليا. بالنسبة لاغلبيه الناس، je pense انه سبعة ديال الفيديوهات في السيمانة كافيه، وحتى ثلاثة ديال الفيديوهات في السيمانة كافيه، الا كنتي vraiment ما باغيش تطيح في ال répétition، ما باغيش تطيح في انه تبقى كتعاود في ال contenu ديالك. مزيان. ف الحاجة الاخرى واللي هو كيفاش ممكن انه الناس اللي كيتفرجوا فيك كيثيقوا فيك، okay؟ So كيفاش ممكن انه يثيقوا فيك باش انهم يشريو من عندك؟ حيت لما تاقوش فيك ما غاديش يشريو من عندك. عن طريق انه vraiment تعطيهم ما يسمى ب les secrets، secrets. الا جيتي تشوف vraiment واحد 90، واحد 95% ديال الناس، واخا تقول لهم ها شنو، ها شوف، ها باش دير فلوس ولا باش تطلع فورما ولا باش تحيد les addictions اللي عندك، ها شنو خصك دير بالضبط. غياخذ ديك المعلومه، غيتفرج في الفيديو، mais ما غاديش يطبق داكشي. So vraiment 95% ديال الناس ما عندهم ما يديروا بدوك ال secrets ولا دوك الاسرار ديال المهنة ديالك ولا الاسرار ديال داكشي اللي انت كدير، حيت tout simplement ما غاديش يطبقوه مزيان. فغادي نشاركوا ال secrets معاهم، غادي نعطيهم the best advice possible، يعني غادي vraiment نعطيهم كاع داكشي اللي كنعرفوه واحسن advice ممكن انه نعطيوها لهم، و vraiment معلومات واعرين ومعلومات اللي vraiment ما كاينينش في شي بلاصه اخرى. فعن طريق هذه الاستراتيجية هذه كون اكيد على انه الناس غادي يثيقوا فيك. اذا tout simplement نسيت واحد اللعيبة واللي هو تكون تيق في راسك و même temps تكون تيق في داكشي اللي انت كتقول. ف لا كنتي تيق في راسك وكنتي vraiment égoïstique لواحد الدرجه، وكنتي vraiment كدوي بواحد غنقولوا بواحد الشرارة في الداخل ديال قلبك على داكشي اللي انت كدوي عليه، و vraiment تيق في راسك وتيق في داكشي اللي كتقول، tout simplement الناس ما عندهمش شي خيار اخر من غير انهم يثيقوا داكشي اللي انت كتقول واخا يكونوا ما كيعرفوكش. Okay، so هذه مهمة ديال بصح، من غير لو وريتهم les résultats ديالك، من غير لا كانوا كيشوفوك انت، كيشوفوك على انه vraiment مثلا كدوي على ال fitness وانت vraiment انسان اللي مقدر، okay، انت vraiment انسان اللي ال shape ديالو واعرة، فبطبيعه الحال غادي يثيق فيك. علاش ما غاديش يثيق فيك؟ من غير لك انت vraiment انسان اللي ما دارش progrès في ال fitness ديالو وباغي يوري الناس كيفاش يديروا progrès في ال fitness ديالهم. ممكن انه غادي نقولوا ممكن انه توري الناس اللي قل منك بواحد ثلاثة ديال les niveaux. Okay، so مثلا كاين 100 niveau في اي حاجة كيف ما كانت. So انت هنايا ممكن انك تعلم الناس اللي قل منك بواحد ثلاثة ديال ال niveau، يعني هنايا tout simplement محتاج انك تكون vraiment انت هو ال top 1% في داكشي اللي انت كدير باش انك تعلم الناس، او لا راه vraiment غادي يكونوا غير les athlètes هما اللي تيعلمونا الرياضة. Doesn't work like that، فهمتي؟ الناس اللي avancé علينا بواحد عام عامين هما اللي تيعلمونا. صافي، هادشي اللي خص انت تدخل في دماغك. اي حاجة انت كديرها، اي problème انت كتعالجو، اي service انت كتقدمو، ممكن انك vraiment تعلموا الناس، وممكن انه الناس يثقوا فيك وانه يشريو من عندك داك ال service ديالك. لو وريتيهم enough confidence، conviction، عطيتهم the best advice possible وعطيتهم secrets فيديو واحد، فكيف ما درت انايا في هذا الفيديو هذا. Then شنو غادي نديرو؟ Then غادي خصنا اهم حاجة واللي هو انه ما نحبسوش. ف vraiment ولا ما كنتيش قادر انه تخدم واحد 4 ديال السوايع في السيمانة، 4 ديال السوايع في نهار واحد واللي هو نهار الاحد ولا نهار السبت في ال week-end ديالك، راه vraiment راك كتب عليك الفقر كما تنقول، ماشي كنت انت اللي اختاريتي. ف خصنا consistency plus repetition، انه نبقاو كنعاودوا نفس schedule ديالنا، الفيديوهات ديالنا نبقاو كنلوح نهار على نهار على نهار على نهار على نهار على نهار، حتى واحد النهار كلشي غادي ينفجر. هادشي كيتعاود، vraiment كيتعاود، نفس الحاجة، نفس السيناريو كيتعاود. فهادشي خص تدخل دماغك، consistency، خص ال repetition. من غير كنتي vraiment مزهار وكنتي vraiment واعر في داكشي اللي انت كدير، ما غاديش يخصك بزاف ديال الوقت باش انه vraiment ت exceller في ال content creation. فدابا غادي خصنا نتخيلوا واحد النهار اللي perfect بالنسبة لينا، اللي حنايا غادي نريكورديو فيه كاع ال contenu هنايا وغادي نسكيدجو فيه، وهذا غادي يكون هو نهار مثلا نهار الحد. ف كون كنت انا مثلا عندي 4 سوايع في السيمانة ممكن انه نخدمها، ولا ساعتين كاع، ممكن انه نخدم ساعتين في السيمانة tout simplement في هذا ال business model هذا، حيت vraiment business model اللي ساهل. فالخدمه هنايا كنعني بها مثلا ال création ديال ال contenu واللي هي اهم حاجة، انك تكريي الفيديوهات. اهم حاجة هو انك تقاد الفيديوهات، تقاد titles، تقاد thumbnails، صافي تسكريبتي الفيديوهات. واخا ما تحتاج انك تسكريبتيهم مزيان، غندوي على هادشي من بعد في شي فيديوهات اخرين الا كنتو بغيتوني ندوي عليهم. Mais غيخصك تقاد فيديوهات، غيخصك titles، وغيخصك thumbnails وصافي، هادشي اللي غادي يخصك. فهادشي ما غاديش يدي لك اكثر من 4 ديال السوايع في السيمانة. فكون كانت انا عندي هاد 4 ديال السوايع في السيمانة وخصني نلوح مثلا، خصني ندير 7 ديال الفيديوهات ولا 3 ديال الفيديوهات مثلا، tout simplement غادي نفيق بكري، يعني غادي نفيق مع ديك 6 ديال الصباح شي يوم احد، غادي نفيق غندير ال morning routine ديالي. Okay، morning routine ديالي، غنصلي صلاتي، غندوش بماء بارد، غنشرب الماء مزيان، غندير ال meditation ديالي، غندير ال gratitude ديالي، غندير ال affirmations ديالي، غندير ال subliminals ديالي، غنقرا ال alchemy of self ديالي، غندير هادشي كامل. Then شنو غادي ندير؟ غناخذ القهوة ديالي ومن بعد غادي نجلس نخدم، غنجلس نخدم واحد 4 ديال السوايع tout simplement. كلشي غادي يكون مقاد، كلشي غادي يكون موجد، غنكون عارف علاش غادي ندوي، غادي نكون عارف ال titles ديال الفيديوهات ديالي déjà مسكريبتيهم من قبل. Tout simplement غادي نجلس وغادي ندير اهم task عندي في ذاك النهار، وغادي نكون اهم حاجة واللي هو غادي يكون صايم. يعني ما واكلش، okay. الماء ممكن انك تشربه من غير الماكله، فالماكله ما غاديش نكون واكل، tout simplement غادي نجلس وغادي نريكوردي دوك الفيديوهات، ديك 4 ديال السوايع ولا 3 ديال السوايع، بالزربه غادي نزرب عليهم وغادي نحاول انه vraiment نعطي the best advice possible وتكون l'énergie ديالي زوينه، نكون فرحان راشقه ليا، و même temps الناس فاش كيتفرجوا فيا، فهمتي، كيعجبهم الحال كنشير معاهم good advice. وكون اكيد لعبتي هذا الشيء vraiment واحد ما عرفتش شحال ديال الوقت، mais كيختلف صراحه، من هنا واحد 3 شهور ولا 6 شهور كون اكيد على انه غادي تكون فتي ديك 10,000 درهم، okay، easy، والله الا easy بالله، vraiment اسهل business model. ماشي اسهل بانه سهل، mais simple، vraiment simple، okay، simple. كيخصو غير répétition، كيخصو غير répétition، انك تيمبروفي الفيديوهات ديالك نهار على نهار، صافي. 4 ديال السوايع في السيمانة راه vraiment ما يمكنش انه ما تكونش عندك، okay. so هادشي اللي غادي دير، وكنت انا vraiment في بلاصتك هادشي اللي كنت غادي ندير، وكنت vraiment غادي نستمتع بهذا ال business model اللي كتعاون فيه الناس، كتاخذ statut social، vraiment عندك كلشي، فلوس، اي حاجة انت كتمناها كاينه في هذا ال business model هذا، وما فيش صداع الراس بزاف، ما فيش طلق ال ads، ما فيش هادي، ما فيش صداع الراس، ما فيش فيسبوك سدات لي ال ad account ديالي، داك التخربيق ما كاينش، okay. so هادشي اللي كاين، وبانه يكون عجبكم الفيديو. كنتي باغي تخدم معايا 1 on 1 في ال mentorship ديالي، كنتي vraiment واحد ال business owner مثلا باغي انك تimprover content creation ديالك، ولا باغي انك تسكيل ال business ديالك عن طريق content creation، عن طريق انك تunlock ال subconscious mind ديالك، عن طريق انك vraiment تطلع ال frequency ديالك وانك تimprover ال quantum business ديالك، ما عليك الا تبرك عليا ثاني كاين في ال description اللي فيه 1 on 1 mentorship باش انك تjoinي programme ديال ال mentorship ديالي. كنتي انسان اللي باغي انه vraiment يaccélérer في جميع الحوايج، يولي انسان اللي vraiment multi-dimensional person، يimprover ال business ديالو اللي هو ال content creation هذا بالضبط، هذا ال business model هذا كنقريه وسط ال community ديالي، زايد انك تحيد les addictions اللي عندك، زايد انك تimprover ال frequency ديالك ولا تطلع ال frequency ديالك، زايد انك vraiment تimprover ال body ديالك ولا الجسم ديالك. هادشي كامل كنشيريه معاك في وسط ال programme ديالي واللي هو ال Zero Addiction Community. vraiment راه الشفرة هذه والله، شوف شحال ديال ال value، شوف شحال ديال ال value كاينه لداخل. راه ما كاينش شي info product اللي مجموع فيها التخربيق هذا كامل، ومجموع فيها هاد ال skills هادو كاملين، ومجموع فيه كيفاش ممكن انه تmonétiser اي حاجة كيف ما كانت، او لا اي skill انت عندك، او لا اي problème انت déjà حليتيه. ما كايناش هذه في العالم. ف ما عليك الا تjoinي. تهلا لي في راسك، peace and love.